السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. مرة أخرى مع دروس بسيطة وسهلة وسريعة وشروحات مفيدة. كما نشاهد هذا تصميم بسيط لغرفة، مثلا غرفة اجتماع أو غرفة طعام. تصميم بسيط جاهز. سنحاول تصميم غرفة بهذا الشكل. كيف ذلك؟ هذا ما ستجده في هذا الشرح. قبل ذلك اشترك في القناة لنبدأ. هنا في هذه المدونة أفضل 11 برنامج رسم هندسي وتصميم وغيرها، رسم منازل، تصميم منازل، كذلك تصميم أشكال، تصميم دارات كهربائية وغيرها. فأفضلها هنا في هذه القائمة فريكاد، أوبنكاد، كيكاد، كيوكاد وغيرها. وأكيد لم يذكر كذلك أوتوكاد، ويعتبر أشهرها لدرجة أنك يجب أن تقوم بتكوين بسيط لاستخدامه لكثرة المزايا الموجودة فيه. ففي هذا الشرح بدون استخدام أي برامج سنشاهد أولا بعض البرامج ماذا يمكنك فعل بها في التيك توك. في هذا الحساب يعرض مثلا هذا الفيديو، شاهد فيديو تاني مثلا مطبخ، كيف تقوم بتصميم مطبخ بكل تجهيزاته وكل الديكور موجود فيه عن طريق برامج. أكيد هذه البرامج برامج احترافية وليست مجانية، ويجب أن تقوم بأداء تكوين للعمل عليها. ففي هذا الشرح كما قلت بدون استخدام أي برامج، فقط عبر موقعين، ولكن هذا تصاميم بسيطة فقط لتقوم بتصميم ربما رؤية أو فكرة لشخص ليقوم بعمل ديكور لمنزلك، أو تغييرات في المنزل، أو تغييرات في رواق المنزل أو أبواب كما تريد. الموقع الأول لمشاهدة العمل بال3D، ولكنه يصمم غرفة واحدة فقط وسنشاهد ذلك. الموقع هذا هو Living Space. فيها صفحة رئيسية تقوم بالنزول إلى الأسفل، تجد خيار اسمه 3D Room Designer، ثم Create Your Space. إن طلب منك فتح حساب ببساطة جدا يمكنك فتح حساب، فيعرض مباشرة هذه الخدمة. هنا تختار 3 Dining Room أو Living Room Bedroom. مثلا Living Room Get Started. هنا تختار شكل الغرفة، مثلا لنفرض أن الغرفة بهذا الشكل، ثم Next. فيما بعد يمكنك تغيير تلك الأبعاد والحائط والإمالة وغيرها، فقط يجب أن يكون لديك القياسات الصحيحة. هنا تختار متر أو الفيت كما تريد. Next. تجد هنا ديكورات جاهزة أو بدون ديكور، ويمكنك تنصيب الديكور الذي تريد. مثلا أختار هذا الديكور، تم عمل ديكور. الآن Start. الغرفة جاهزة والديكور جاهز. إن كانت غرفتك بهذا الشكل تشاهدها مباشرة ب3D في الأعلى. هذه الغرفة كما نشاهد بال3D وشكلها وتلك الديكورات الموضوعة فيها. الآن مثلا أريد تعديلها، يمكنني التعديل بوضع هكذا وحذف الحائط أو جلبه إلى الأعلى إلى الخلف، تغيير مكان الأبواب، مكان النافذة. كما يمكنك في اليسار إضافة ما تريد، مثلا تلوين الحائط. هنا الكثير من الإكسسوارات، أرائك وغيرها، مثلا إضافة أريكة أخرى هنا، وهذه الأريكة من هذا الجانب. فمثلا أعيد وضعها هكذا. هنا كما قلت تجد الكثير من الخصائص أو الديكورات والكثير من الأمور. يمكنك فقط البحث باسمها الحقيقي باللغة الإنجليزية لتظهر لك هنا وتستعملها مباشرة هكذا. نشاهد النتيجة مثلا الآن.
نفس النتيجة مغايرة نوعا ما، ولكنها ربما تظهر فكرتي التي أريد تطبيقها في تلك الغرفة. هذا بالنسبة لهذا البرنامج أو هذا الموقع الجميل. الآن نمر إلى الموقع الثاني لتصميم المنزل ككل، الغرف ككل، ليس غرفة واحدة فقط أو مخطط المنزل. في الصفحة الرئيسية تجد Create 3D Interior. هنا كذلك يمكنك فتح حساب إن أجبرك على ذلك. تصل إلى هذا المكان ثم تقوم بحذف هذا، فيعطيك مساحة بيضاء. تبدأ بالتصميم الأعلى من هنا. هنا لديك غرف جاهزة أو يمكنك رسمها مباشرة من هنا، حائط بعد حائط. لنجرب مثلا تصميم غرف منزلنا مثلا، تصميم بسيط جدا. الحمام أضيف الآن الأبواب كما نشاهد في الأعلى: دور، ويندوز، أرشيتكت، جاردن. هنا الدورز، دور الأبواب. تقوم بإضافة الأبواب بهذا الشكل، كل باب في مكان. هذا هو شكل المنزل التقريبي فقط. فللتصميم يجب عليك التأكيد والتركيز أكثر على المقاسات، مقاسات الأسوار والحيوط وغيرها. كما نشاهد مثلا إذا أردت هناك كاميرا يمكنك وضعها عند باب الدخول إلى الرواق ومشاهدة في هذه النافذة في الأعلى كما نشاهد هنا. فإذا بالتقريب هذا هو الشكل تقريبي فقط. فكذلك يمكنك إضافة إن كانت لديك حديقة، يمكنك هنا جاردن، إضافة الأشجار مثلا، توجد شجرة هنا في الخارج. هناك الكثير كما قلت من الخصائص، فقط تبحث على الديكورات بالاسم الحقيقي ويظهر ثم تقوم بوضعها هنا. هذا الموقع لتصميم الغرف وشكلها والرواق. كذلك يمكنك عرض فكرتك على أي شخص لتصميم أو فكرة التي تريد إيضاحها. كما شاهدتم كان هذا شرح اليوم بسيط جدا. تجدون روابط هذا الموقعين تحت الفيديو، يمكنك استخدامها وتجربتهما. كان هذا شرح اليوم، شكرا للمتابعة. لا تنسوا الاشتراك في القناة. إلى الشرح القادم، سلام.